الحضر كلها كانت كده، او الموالد كانت كده اساسا. حتى الموكب اللي كان بيخرج بتاع الطرق الصوفيه اتاخدت الالحان بتاعته اتعملت بطرق تانية. يعني مثلا انا كنت في حفله قريب، ف من واحد من الاخوه اللي موجودين رواد المكان يعني، فبتقول لي قالوا لي ان انت، هي بتجيبها من مداعبة يعني، ان انت مش حافظ الاغنيه بتاعت مدد مدد بتاع الاستاذ محمد منير. قلت لها مش اسمها كده، انتوا سمعتوها كده، هي مش كده. قلت لها كان زمان الموكب بيخرج المحمل بتاع المولد النبوي ده، فبتمشي الطرق الصوفيه، فبيمشوا يقولوا بقى اللحن ده اللي انتوا سمعتوه بقى كده دلوقتي. يعني عارف بص اللي بقول لك ايه؟ مدد يا رسول الله. بص بس اختلاف الكلام بقى الاصلي بتاع زمان ده. اجي العمل يا احمد يوم طلعت المحمد، والانبياء تشهد انك رسول الله يا كامل المعنى، مدحك مجمعنا يا اللي انتو هنا معنا، صلوا على رسول الله. مدد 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 مدد